يعني بربكم، يعني هسه طلع ابوي وشافها نايمة بالباب، طلعت امي وشافتها نايمة بالباب، يعني شو نسوي؟ نبتلي بيها؟ باع شلون نايمة بالباب، شوفوها متغطيه بعبايتها ونايمه، ايش نعرف بيها؟ يعني الله اكبر، هاي التايهات تجيك التهايم وانت نايم. هسه احنا نايمين والله ما ندري، لو ما جوارينا قايلين بالقران ما ندري. الله اكبر على الله اكبر على الناس ولد الحرام. يعني شلون بالله نشيل؟ والله العظيم شلنا من ذاك بيتنا من وراي السوالف، وهسه جينا بمنطقة والجوارين كلهم ناس مؤدبين وخيرين، وجاي نسوي لهم ازعاجات بسبب هاي السوالف. وين نروح؟ وين نطجون؟ عمي لا حد يجينا، نمشي عليكم العباس، عليكم الامام علي، لا حد يجي لبيتنا، لا حد يقول لنا عم. يعني ابتلينا. شوفوا باعوا شلون نايمة، يعني بنيه شابه نايمة ببابنا، شكو شنو اللي تردينه؟ شنو هسه شوفوا اجت الساعة ب8، وهسه الساعة ب8:30 راح تجي سيارة ابو الانتره نفسه، راح يدق لها horn يقعدها.